السلام عليكم. هنا نايم، خابروني وصلتني هديه، بس باعوا الهدية كملوا الاخير. قال لي انت محمد جواد؟ قلت له قال لي وصلتك هديه، تعال هنا. قلت له يلا جايك. وهنا طلعنا راح نطلع بالدراجه، وهنا مشينا راح نروح نجيب الهديه. وهنا الهدية درع اليوتيوب، جابوا درع اليوتيوب، لك عاش، شكرا يوتيوب. هنا الرجال قال لي هاك هذا القلم ووقع واكتب اسمك، وهاي شوفوا. خالي. اسمك اسمك. لا. انا ما شايف. ممنون خالي. وهنا قاعدين هنا نغسل الدراجة لان تعرفون مطر وشارع طينة وهذا الدرع. وهنا رجعنا للبيت وراح نفتحه، بس باع الضيم يا ولد. هنا قاعد نفتح بالدرع، شوفوا ذن التعليمات مال الدرع. شكرا يوتيوب، شكرا. شوفوا هاي محمد جواد 100,000، لك عاش. اكتبوا لي الف مبروك شباب بالتعليق، كثروا لي. وهنا فتحنا الدرع، شوفوا الضيم يخبل. وهنا قاعد شوف مبين بالجامة مال درع محمد جواد 100,000، لك عاش.